طبعا محدش فينا ما صادفش الفيديوهات بتاعت الناس اللي تحس ان هي زهقت من الارض وحابه ان هي ايه تقضيها على اللوس اوف، بس اللي ما يعني ناس غريبه. انا ليه ممكن اكون خايفه وانا قاعده وانت اللي عمال تنط؟ هم يعملوا اللي هم عايزينه، انا بقى عايزه اجربها، لان انا استحاله انط من السلمه للتانيه. انا كفايه عليا قوي ان انا ماشيه زي الناس الطبيعيه، انا مش عايزه انا اجرب الحاجات دي، فمش هجربها في الحقيقه، هجربها في اللعبه. هو انا مش عارفه اسمها ايه، اذا كانت كويسه ولا لا. هو انا حاسه ان هو من اول حركه هيجيله الغضروف. انا بحرك جسمه على اساس النطه اللي هو هينطها، انا مش هخليه ينجح. هو ماله عمل كده ليه؟ ديت انا مش عارفه بصراحه انا عملت ايه او اتعلمت ايه. هو ويعدي. انا هخليه يرجع بظهره لورا افتكر، لان هو انا اقول هو خلاص الواد مات. بس اهو ايوه كده. هو في ايه؟ انا مش فاهمه. اما انا خليته ينط النطه، هو انا المفروض اعمل انا الحركه كلها يعني؟ وده خلاص اتفرش على الارض، مش هقوم انتي السبب في داهيه، انا مالي. هعمله لفه كده دايره يعني علشان خاطر يرجع يقف اهو. هو ده بيعمل ايه؟ طب المفروض ان انا هرميه ما يلحق هو نفسه. وبعدين بعيد ليه ما يقف ورا البتاع شويه عشان خاطر يلف اللفه ويقف دقيقه. ده وقعته مستفزه قوي. ده انا لسه اول مره. طب اهو ايوه يلف بقى. يا خراشي، ده ايه الوقعه دي وايه المنظر اللي هو فيه ده؟ وانا هجرب مره تانية. فضل على الحال المتخلف دوت، يبقى فعلا تضييع وقت. مستموت بيتفرش على الارض بشكل مستفز، عايزه ادوس عليه. طب هنعمل سكيب. اها جامب 3. يلا بقى وريني. لعبه مستفزه، لا زفت بجد، اللعبه جدا رخمه ومش صوت يا جماعه. الحمد لله ان الواحد طلع ما بيعجبوش اي لعبه والسلام.